قال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. عارف يعني إيه صبر؟ الصبر هو استمرارك على صفاتك الجميلة رغم تغير الأحداث من حواليك. فالعطاء وقت الوفرة ده خلق الكرماء، لكن العطاء وقت الضيق خلق الأولياء. الإحسان في الرخاء خلق الأسوياء، لكن الإحسان وقت الإيذاء خلق الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، وحشتوني جدا جدا من آخر فيديو كنت معاكم فيه. أنا سالي، للي أول مرة يشوفني، ودي قناتي بقدم روتينات ونصايح وأفكار لإعادة تدوير وتنظيم وترتيب المطبخ. تابعوني كده ويلا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة بقى قمت من النوم كده وقلت بقى لما أصور لكم روتين، عشان بقالي فترة منزلت لكمش روتينات وكده يعني، وما كنتش موجودة. فحبيت بقى أنا أشارك معاكم اليوم بتاعي النهاردة. نشوفوا كده هو يوم يعني ما فيهوش مهام كتير ولا في حاجة، هو يا دوب كده إيه، يوم بسيط، لأن اليومين دولت مش عارفة أظبط نومي وبصحى متأخر الصراحة، بس باحاول أنا أنظم وقتي يعني وأنظم نومي. وكمان الجو لما بيبقى حر بيبقى الواحد مش قادر إن هو يعمل حاجة أو فيها يعني مهام كتير وكده، علشان الجو بيبقى حر وبتبقي مش مستحملة أصلا. تمام. فأنا كنت مصورة في أول الفيديو منظر شروق الشمس ده، كنا لسه بعد الفجر على طول، ونمت وصحيت بقى الظهر. يعني المشهد ده كده كان وقت الظهر والناس صحيت بقى وكده، والدوشة والصوت العالي. عملت لي بقى فطار صحي كده، لأن أنا باحاول أنزل من وزني الفترة دي. بقى لي كتير أوي ما مش ملتزمة بنظام يعني دايت أو كده، لأني مش عارفة، ما كانت الإرادة مش مضبوطة. يعني أنا مرّيت بتجارب كتيرة في موضوع إنقاص الوزن ده وخسّيت كتير، وبس كان بقى لي فترة طويلة ما نظّمتش أكلي ولا حاولت إن أنا أنزل الزيادة اللي أنا زدتها الفترة الأخيرة. فقُلت لأ بقى، يعني الواحد ياخد وقفة كده ويبدأ من جديد بقى، ويعمل لنفسه كده يعني إيه، نظام وحياة جديدة. فباحاول بقى إن أنا أصحى بدري، باحاول إن أنا مثلًا على قد ما أقدر آكل أكل صحّي، ما ازوّدش في النشويات، وإن شاء الله خير يعني بإذن الله. هنا كنت باوريكم السجادة اللي أنا كنت جايباها قبل رمضان. كنت أنا جايباها جزئين، عبارة عن كان في جزء اللي هو العريض، وحتّة كده كانت قصاد التلاجة صغيّرة، فكانت كل شوية بقى تتزحلق وكده، ما كانتش متثبّتة حلو. فأنا قررت بقى إن أنا أخيّطها بالطريقة ديّة كده، بقت يعني على بعضها شكلها حلو، ماسكة نفسها وما عادش تتزحلق، وبقت ثابتة أكتر بالشكل ده كده. فكنت باوريها لكم يعني وأنا باخيّطها. هنا بقى كنت باوريكم القصص اللي أنا جبتها للولاد يعني عشان تشغلهم في الأجازة. طبعًا أنتم عارفين إن هُم قاعدين بقى أخدوا الأجازة من المدارس والدروس، وبقوا ليل نهار قاعدين ماسكين النت أو بيلعبوا مثلًا بالألعاب. فأنا حبيت إن أنا أشغل وقتهم بحاجة مفيدة برضه تنفعهم، فجبت لهم المجموعة دي مجموعة من قصص الأنبياء وقصص الصحابة وقصص أمهات المؤمنين. فيها شرح مبسّط جدًا، وكمان فيها صور بتوضّح بقى القصة يعني إيه، حلوة، مش ما فيهاش ملل يعني للأطفال. تمام. دي كانت السيرة النبوية، سيدنا محمد من أول المولد لحد الوفاة بالتفصيل بقى. يعني في جزء للسيرة بس، وجزء تاني لقصص الأنبياء، يعني بتحكي قصص الأنبياء كلّهم. وأمهات المؤمنين والصحابة وكل حاجة ما شاء الله يعني عليها كويسة جدًا. وأذكار الأطفال بتعلّمهم برضه الأذكار، مثلًا وأنت داخل الحمام تقول إيه، وأنت خارج من البيت، وأنت داخل من البيت، لمّا تيجي تاكل، وهكذا. والفقه الطفل المسلم برضه بتعلّمه الوضوء والصلاة وكيفية الصلاة وكيفية الوضوء والحاجات دي كلّها. فهي مجموعة ما شاء الله مفيدة جدًا يعني، أنصحكم إن أنتم تجيبوها. تمام. آآ طبعًا أنا كنت جايباها من فترة، بس كنت عايناها لحد ما الأجازة تيجي، لإن برضه هُم كانوا بيذاكروا وبيروحوا الدروس وكده، فما كانش في وقت إن هُم يقرأوا قصص والكلام ده كلّه. هنا بقى كنت باصور لكم الوقت المغربية، بابُص كده من الشباك لقيت القمر طالع، منظر ما شاء الله حلو جدًا. مش عارفة التصوير بتاعي ما بيبقاش مضبوط ليه، يعني هو المنظر على الطبيعة بيبقى أحلى بمراحل من التصوير. باحب لمّا آجي أصلّي صلاة المغرب كده بافتح الشباك، بيبقى يعني باحب أبُص كده للسما وأنا باقول أذكار الص ال ال أذكار المساء.
فانا حبيت بقى اصور لكم المنظر ده كده وانا واقفه. دخلت بقى عملت الغدا. كان الغدا عباره عن مكرونه سباكيتي وسلقت بيض وحمرت بطاطس. يعني عملت غدا سهل وسريع كده. بقول لكم بقى المطبخ كان يعني مش عايزه اقول لكم، كان الجو حر خالص وما كنتش عارفه انا عايزه اعمل اكل ايه، وقعدت شويه افكر، فقلت بقى اسهل حاجه ان انا اعمل شويه مكرونه واعمل ايه واسلق لهم بيض برضو، كل واحد بيضايه كده برضو علشان خاطر البروتين. وحمرت بطاطس. تمام. عملت كده الصلصه بتاعه المكرونه وهسلق البيض. انا البيض بسلقه بطريقه عشان يعني في ناس كتير ما هتقولوا محدش بيعرف يسلق البيض، في ناس ما بتعرفش تسلق البيض والله. فالبيض تحطيه على النار وتحط عليه شويه ملح صغيرين، واول ما يبدا يغلي تروحي طافيه النار ومغطياه بس، وتسيبيه شويه كده هتلاقيه استوى وبقى كويس جدا من غير ما تفضلي مشغله عليه النار كتير. يعني هو اول ما يبدا الميه تغلي تروحي طافيه عليه وتسيبيه شويه بتلاقيه استوى وبقى زي الفل، مش محتاجه ان انت تسيبي النار شغاله عليه فتره. فاهمني؟ لا بقى تطفى عليه قبل ما يكون استوى، ولا حتى تسيبيه لما يستوي جامد وما يبقاش له طعم. لا، هو الطريقه ديت حلوه كده في سلق البيض. تمام. وبسلق المكرونه، ويعني حاجه سهله كده وسريعه مخدتش وقت خالص. طبعا الاطفال بيحبوها جدا. عايزه بقى افكركم بذكر الله وبقيات الصالحات. خير عند ربك ثوابا وخير املا. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. هنا حطيت المكرونه على الصلصه وبقلبها شويه كده يعني انت حابه تاكليها كده تاكليها، انما انا بحب اسيبها على النار يعني 5 دقايق كمان، بوطلها النار خالص وبسيبها بحيث ان هي تتلدن كده مع بعضها. والمكرونه ما كنتش مسوياها سوا كامل، انا بسيبها برضو يعني بسلقها حوالي 80%، بس بسيبها بقى 5 دقايق كده او 10 دقايق على النار. بتبقى كويسه، بتكمل سواها وبتبقى حلو. ولو انت عايزه تعمليها وتحط عليها الصلصه وبس تبقي مسوياها كويس يعني سوا كامل، وتحط عليها صلصه وخلاص وتتقدم. تمام. هنا كنت بحمر البطاطس برضو، وبحب احمر البطاطس في الصينيه ديت علشان الحروف بتاعتها عاليه، فما بتطرطش زيت على البوتاجاز ولا توسخه. هنا كان الاكل جاهز اهوت. ربنا يديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. لو لسه بقى بتشوفيني لحد اللحظه ديت يا قمر، انزلي تحت حطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. واكتبي لي كده في التعليقات ايه اكتر نوعيه فيديوهات حابين ان انا اقدمها لكم الفتره اللي جايه علشان خاطر اهتم بيها. خلصنا الغدا كده الحمد لله. دخلت بقى عشان اشطب المطبخ واغسله واغسل المواعين. لازما علشان يعني اكتر حاجه من الحاجات اللي بتخلي نفسيه الواحده كويسه ان هي مطبخها يكون نظيف. بعد اي عمايل اكل لازما تغسلي المواعين، حتى وانت واقفه لسه بتعملي الاكل من قبل ما تخلصيه. طول ما انت واقفه ما تقفي يعني ايه، استغلي من وقفتك واغسلي كده اي حاجه تتوسخ معاكي. يعني شفشق الخلاط اتوسخ اغسليه، المصفى اللي عملتي فيها المكرونه تغسليها، مش لازم تسيبيها لما تتكوب مع المواعين اخر اليوم. تمام. الطريقه دي بتخلي مفيش مواعين كتير، لان كذا حد يعني من البنات بقى اللي هما لسه متجوزين جداد وكده يعني بيقولوا ان هما بيكرهوا غسيل المواعين، او اعمل ايه عشان خاطر المواعين ما اتخلص منها ومش عارف ايه. الحل ان انت تغسلي المواعين اول باول، حتى وانت واقفه بتطبخي الحاجه اللي تتوسخ اغسليها، ما تسيبيهاش تتكوم لنهايه اليوم. كده هتضمني ان الدنيا هتفضل رايقه حواليكي والمطبخ نظيف، وبعد الغدا مش هيبقى في حاجه غير حاجه بسيطه جدا اللي يا دوب الاطباق اللي انت غرفتي فيها. يعني ساعات كمان ممكن الواحد يغرف والحله يعني بروح واخداها حطها في الحوض وحاطه فيها شويه ميه على ما اخلص الغدا تكون هي باشت، حتى لو هي فيها حاجه بروح غسلاها. والبوتاجاز طبعا بعد ما تخلصي برضو تروحي ملمعاه كده تلميعه سريعه، بحيث ان هو ما يتراكمش عليه الدهون ويتبهدل ويحتاج بعد كده لتنظيف عميق، وتقولي وعايزه وصفات عشان خاطر انضف البوتاجاز ومنظفات من اللي هي الغاليه. لا، انت تغسليه كده اول باول مش هياخد منك وقت خالص. ده هنا كمان انا بعمله بمسحه من غير لا ميه ولا صابون ولا اي حاجه، هي دوب الفوطه كده ناشفه، وبمسح كده مكان الطرطشه بتاعت الزيت والكلام ده بيبقى نضيفه زي الفل. عملت بقى الشاي كده. بعد ما ضبطت المطبخ وروقت الدنيا عملت لي كوبايتين شاي كده حلوين. وبس. هو اليوم النهارده ما فيهوش حاجه، ويوم بسيط كده وخفيف، ما فيهوش اي مهام ولا اي حاجه ولا تنظيف عميق ولا كده. بس انا حبيت بس ارجع لكم بروتين كده يكون سريع.
وبس كده، اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم، متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. حبكم في الله، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.